يعقد هذا المؤتمر تحت شعار مناهضة العنف ضد المرأة، وذلك إحياء لهذه المناسبة التي تصادف في 25 من تشرين ثاني كل عام. ويتطرق المؤتمر في عمله إلى جزئيتين، جزئية احتفالية افتتاحية وجزئية تقديم أوراق عمل خاصة بعمل البرنامج في الإغاثة الطبية بشكل خاص، وتمكين النساء الفلسطينيات في التعرف على حقوقهن والدفاع عن أنفسهن ضد كل مظاهر وأشكال العنف الممارس. كما يتطرق إلى تجارب شخصية تقدمها العديد من النساء الفلسطينيات في محافظتي قلقيلية وطول كرم. نتمنى أن نخرج بتوصيات إيجابية لتعزيز مكانة المرأة الفلسطينية خدمة لأهدافنا في التحرر الوطني وإقامة دولتنا المستقلية وصون الحريات بما فيها حرية المرأة. طبعا اليوم حضرنا للمشاركة في مؤتمر العنف ضد المرأة بناء على الدعوة المسبقة لنا من قبل الإغاثة الطبية. رأيي في المؤتمر كثير شيء حلو وجميل إنه إحنا نهتم بالمرأة، لكن أنا في عندي تعليق إنه هم بيحكوا عن التحرير بشكل عام، لكن إحنا المفروض إن إحنا نحرر عقولنا إحنا بشكل عام، يعني من نظرتنا السلبية تجاه المرأة، ساعتها إحنا بنكون محررين بشكل صحيح بشكل جيد. نشكرهم على هالتنظيم، على إدارة المؤتمر، إدارة جيدة وتنظيم جيد مرتب هادئ. إن شاء الله أنها بتتم يعني الفعاليات بشكل منظم مثل ما هم مخططين ومرتبين. احنا على صعيد مؤتمر مناهضة العنف ضد المرأة، وجودي مع جمعية الإغاثة الطبية اليوم، فهذا بنتناوله من ناحية وجهات نظر عديدة وتفسيرات للعنف. أنا كعضو عضفة إدارية في الاتحاد العام للمرأة الفلسطينية، عندنا كان على صعيد شهرين متتاليات عمل على صعيد هذا العنف والمرأة والطفل وجميع أنواع العنف على صعيد الوطن وعلى صعيد العالم، يعني موجود. من حيث إنه إحنا المؤتمر كان امبارح الختامي في رام الله على صعيد إنه قفزة للأمام لإيجاد آليات اللي هي تمكين المرأة على صعيد تمكينها الاقتصادي السياسي، ووجود آليات لتوفير لها العمل بحيث إنها تكون تفتكره. وهذا يعني مهما نقوم بتقديم عمل للمرأة والطفل وتوفيره لسه بيضل منقوص ما دام الوطن محتل. وجودي هنا اليوم للمشاركة في برنامج اللي هو مناهضة العنف ضد المرأة، اللي هو من ضمن برامج الإغاثة الطبية. طبعا الإغاثة الطبية لها كثير من البرامج المتعددة والمتميزة التي لها الأثر الكبير في تغيير سلوكات الطالبات والطلبة في المدارس، وأيضا ألقت الضوء على تعريف الإناث خصوصا بحقوقهن وواجباتهن، وأيضا لحماية هؤلاء الطالبات من الوقوع تحت العنف، وأيضا لأن تكون ذات شخصية قوية تدافع عن نفسها وتأخذ حقها بطريقة صحيحة. وهذا لا يتنافى مع أخلاقيات مجتمع، لأن نحن مجتمع إسلامي والرسول أوصى بالمرأة ودائما كان استوصوا بالنساء خيرا. الو معليك وينك لهسه؟ بستناك نص ساعة وبعدك لحتى هسه ما طلعت. طيب يلا أنا بانتظارك. أنا آسف تأخرت عليك لأني بطبخ للمرة. تفضل. والله أنا جاي من بلاد بعيدة وقاطع مسافة طويلة. خير إن شاء الله. والله مراسل لصحيفة أجنبية وجاي أشوف شو مع المرأة عندكم. أجنبية؟ متأكد أجنبية يعني مش نشر هون؟ لا النشر برا فيش شيء فيش محلي. اسأل أخوك شو ما بدك. بدي أسأل عن المرأة عندكم والعنف السياسي والاقتصادي والاجتماعي عندها. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا عمي أنتوا ظاهر يعني مع احترامي لك ولصحيفتك والإعلاميين كلهم ظاهر وصلكم معلومات خاطئة عن نسائنا وعن احتياجاتهم، والله يعلم حكومتنا شو بتعمل ليل نهار
يعني وهي تفكر في المرأة وكيف تصلح حال الرجل مع المرأة. انت انا فكرتك جايين لموضوع اهم. على كل حال تفضل اسال. مواضيعنا هذه تخليها على جنب، انا بالمرأة بس. بس على السؤال بس النسوان. تفضل حبيبي. بدي اسالك عن العنف الاقتصادي اللي تواجه المرأة والسياسي والاجتماعي. وال كله معنفين. كله معنف. يا ابن الناس هسه كنت تطبخ لها وبتقول لي معنفين. شوف حبيبي على كل حال باختصار شديد واكتب بس اسمع كل حرف مسؤول انت عنه مش انا. الموضوع الاقتصادي بالنسبه للمراه الحمد لله تشتغل احلى شغل واحلى راتب. والله في من بوقت الراتب احسن من الوزير. يعني انا لو تسالني بقول لك قديش راتبي بتاخذ اضعافه. دلال على ايش؟ على حكومتنا انها بتعزز قدرات المراه ومعطينا كل الحقوق. وكمان يا حبيبي اقتصاديا الحمد لله كل المصانع اللي انت شايفها فاتحه في هالوطن الفلسطيني والمحلات من نفقين من دع خضره من مكياج من احذيه. مع مين جاي؟ تحكي معي؟ تفضل. كله بيشتغل لهم واحنا الحمد لله بنحرق بنعطيه هو اللي بيقطر. اكثر من هيك شو بدك؟ تصير اقتصاديا مستقلات. بحكي لها تبني وتعمر وتشتري وتسوق وتمشي وتعيط وتفرح وترقص. كل شيء الحمد لله تمام. والله مبين يعني 100% تقول. اما من الناحيه الاجتماعيه شو بدك اكثر من هيك؟ من الناحيه الاجتماعيه يا حبيبي المرأة اليوم عندنا بالحقش. شوف بالحقش الزلمة يرفع ايده كل الأجهزة الأمنية بتكون فوق راسه. هذا واحد. اثنين يا حبيبي احنا البنت يعني بتعرف يعني في منهم باخذ نصيبها وفي منهم بتاخر نصيبها وفي منهم بشيل النصيب. ما هذا مش بايدنا، بايد الخالق، بايد الحكومه. لا تحملونا مسؤوليه الله يرضى عليك. احنا البنت عندنا يا حبيبي طبعا لما توصل 30 سنه يعني القرار اللي صدر هو 30 لا يزيد يوم ولا بنقص يوم. اذا لا سمح الله ما تاهلتش ما جاش نصيبها الحكومه بتصرف لها بيت ملك خاص وكمان تعطيها رخصه سواقه وسياره وراتب شهري. شفت حتى جماهيرنا ونسائنا يعني اسال اي وحده فوق ال 30 شو عندها. اما الشاب مش مهم، احنا مش مهم عندنا الشباب لازم يتعب عشان يحس برجولته لانه بضيع. ما نامش بمكه الحكومه بتهداش لانه بصيرش الشاب يفرح والبنت تعيط. لازم البنت اللي تفرح والشاب يعيط. هاي من الناحيه الاجتماعيه. وكمان يا عزيزي بتعرف يعني في خصام وخلاف بين كل زوج وزوجته ممكن يتطلقوا. الان بتروح بتطلق وهي مرتاحه على فكره مش زعلانه. عارف ليه؟ لانه الحكومه بتصرف لها راتب مقابل الطلاق بتعطيها راتب 5000 شيكل. حبيبي اكتب حدا سامعه